في ايه يا واد؟ كان نفسي فيها يا عم. محدش بياخد مساحات، كله بياخد نصيبه. ان كل حاجة بتمشي. هو الجرح للستات ومش لينا، ما في رجالة تعيط. السلام عليكم، معكم حمادة، والنهاردة هنتكلم عن البريك اب. انك تحب واحدة وهتعشمك، وبعدين مرة واحدة تلاقيها تنشر بوستات على فيسبوك وبتسمي نفسها نوتيلا. يعني انا كنت مع واحدة معايا في الكلية، وصراحة هي بدأت تشوف الستوريز بتاعتي لمدة 3 أسابيع أو أكتر، لدرجة إني خفت وكنت بقفل الباب قبل ما أنام. وبعدين مرة واحدة لقيتها عملت بلوك. يعني ايه؟ طبيعي يعني إني أدخل أسأل إيه اللي حصل يعني. فدخلت سألت، ولما سألت عملت الإيموجي ده. حد لو في بنت أنا عايز أسألها في حاجة، بس صراحة تدخل الانستجرام عشان أقول لها الإيموجي ده معناه إيه. بس بعدين يعني اللي حصل إن هي ردت قالت استنى شوية، وبعدين نشرت ستوري. تمام، والستوري دي كان فيها أغنية طال ليلي والليالي، طال ليلي والليالي، اسمها ايه؟ حملة. كله يطلع من فيديو فيها حملة. لا ده انا بغني وقفوا يا مدحت، بحثت على الاغنيه دي لقيتها اغنيه توبه. مش المهم ان افكرها اغنيه رومانسيه ساعتها، ففرحت وبعد 5 دقايق لقيتها عملت بلوك. صاحبي اللي كان قاعد معايا قال لي ان هي كده اتصدمت، او في واحده صاحبتها فهمتها حاجه عني غلط. وانا طبعا انتوا عارفين طبعا عمري ما اعمل حاجه غلط يعني، الحمد لله بفضل الله يعني. ان شاء الله يعني حمادة ما غلطش ابدا في حياته بفضل الله رب العالمين يعني. عليا الطلاق كده. حاولت اتخطى الموضوع يعني، اصابتني محنه كده واضطريت اعمل عمليه بندكتومي. شلت ازاي ده يا جدعان؟ الموضوع كان صعب، الموضوع لسه صعب بصراحه يعني. بعد ما دخلت لك واكسبوزد ماي سيلف وعرفت كان مين، مره واحده كده تديني بلوك تاني بعد البلوك الاول. وبعدين ليه انتوا بتستمتعوا بتكسير الولاد الناس؟ في رجالة عيط، في رجالة بتفكر في عز الليل في ناس باعوا. صعب جدا والله، والموضوع مش هزار يعني، الموضوع بجد. ليه بتعملوا كده؟ هما كل البنات كده يعني. انا فاكر ان انا كنت فعلا زعلان جدا يعني، وما قدرتش انام اليوم ده، واستعنت باكتر من حد عشان يشرح لي اللي حصل. محدش كان عارف يعمل حاجة خالص. بعد ما الموضوع ده خلص شوية كان عندي فترة امتحانات يعني، والفترة ديت عدت الحمد لله بفضل الله عدت يعني. بعدها تاني رجع لي شعور الحنين، عارف اللي هو انت حنيت فعلا الشخص ده، لان الشخص ده كان موجود في حياتك لفترة معينة، فانت زعلان بجد من ان هو مشي او اختفى شوية. تطلع عندك مشكلة تاني، تفكر كتير وتتأخر في الليل، متقدرش تنام، تسهر. موضوع صعب. وبعديها تشوف الشخص ده عادي في مكان عام، وعينك تقع في عينه وتشوف فعلا انه مهتم وشايف. الموضوع بتاع الفيلينجز ده موضوع صعب، وموضوع بجد. هو مش هزار، هو مش نكت ولا ضحك، والفيديو ده مش كوميدي خالص يعني. كل حد حبيته في يوم من الأيام كان لسبب، هي حبتها من غير سبب، من غير مقدمات، من غير شروط. الموضوع كله اتقلب عليا في الآخر. عموما يعني ما تحبش بنات ولا تحب شباب. حب نفسك واشتغل على نفسك، وهات فلوس واشتري بنات، اشتري البنات. ده كان فيديو النهاردة. ايوه، فيديو كله كسرة قلب وكله مشاعر جياشة. يعني جياشة. شكرا جدا يا فنانة على كل حاجة شفتها منك، على شوية الوقت اللي انا فكرت فيهم انك ممكن تنفعي، ما تنفعيش خالص.
بس وده كان فيديو النهاردة. ولو حد سألني يا حمادة انت ايه قلبك لما يتكسر كل شوية عشان انا رقيق. وثانيا لو حد سألني انت ليه ما تقول على الجيم جيم بدل جيم، بص انا من برا مصر وجاي مصر هنا اتعلم اللغة، فبحاول احسن لغتي، لكن هي مش قوي يعني. هي احسن كانت في الدنيا. اعملوا اللي انتوا عايزينه. والله السلام عليكم. يا رب تكون مستمتع بالفيديو. ممكن تدعمني بلايك واشتراك وتبحث على جوجل بلاي على لعبتي وتحملها. حرفيا هبوسك وهعمل معاك فيديوهات ابتسامتها ويا رقتها وردة بتفتح يا حلاوتها. ابتسامتها ويا رقتها وردة بتفتح يا حلاوتها. وانت يا قلبي ياللي حبيتها دي نظرتها لسه في عينيا لسه في عينيا.